لا لا صبرك بالله عليا كده، عشان احنا قلنا خلاص هنقفل موضوع حمدي ووفاء ده. بس وفاء عملت اللي لا انا ولا انت ولا اي حد في الدنيا ممكن يتوقعه. اول حاجه وفاء عملتها بعد قلع الحجاب، خيالوا اكتر حاجه تضحك في الدنيا. فانا فيديو النهارده انا مش طالع اوعظ خالص، انا طالع اتمسخر صراحه. يعني انا ما كنتش اتوقع ان وفاء تصور اعلان شامبو ده كده عظمه قوي. ده منين يعني؟ ان شاء الله باي اماره يعني؟ انا عايز افهم منين انك انت تروحي تصوري اعلان شامبو؟ على اساس انك انت مثلا كارينا كابور واحنا مش عارفين؟ ولا مفكره نفسك لاقوكي في ملجأ على باب كاليفورنيا مثلا واحنا مش عارفين؟ بانهي شكل يا وفاء اللي احنا ما كناش عارفين اللي فيها، ولا عارفين ان كل الكراتان ده ما ينفعش يعمل اعلان شامبو صراحه؟ يعني انا منين اقتنع ان المنتج ده اصلي وهيظبط لي شعري؟ سبحانه يا ولاد معلش يعني خلينا نتكلم كلام عقلاني شويه. طبعا مبدئيا كده وفاء قايمه من النوم وبتتمطع، ماشي حلو جدا. قال يعني ده منظرك يا وفاء وانت لسه صاحيه من النوم؟ البروتين حلو برضه، مكلفه وصارفه انت. واحده واحده بقى مع بعض. وفاء بصت في المرايه انفزعت من منظرها اللي هو ايه؟ بروتين. بالك انت بقى لو كانت فزعت من شكلها وهو مكرتن كانت عملت ايه؟ كانت المرايه اتشقت نصين والله. الشركه بتاعت الشامبو انا بقول لكم اهو منتجكم فشل من الاخر. انتوا جبت الشخص الغلط علشان يصور فيديو. واحده النهارده طلعت ترند علشان خاطر قلعت الحجاب عشان تبين شعرها اللقرط اللي عاملاه بروتين. لما انت تجيبها لي تحطها لي في اعلان انت عايز تقنعني ان هو هيخلي لي شعر حلو؟ طب خلينا نشوف النتيجه، يمكن برضو الشامبو ليه تاثير. طب بصوا والنبي معايا النتيجه بقت عامله ازاي. انا عايزكم بس تشوفوا معايا النتيجه بتاعه الشعر. شعر اقرط من الدرجه الاولى، البروتين مش محوق فيه نهائيا. الشركه دي لو قصده تخسر مش هتجيب وفاء تعمل الاعلان ده. انا ما اعرفش كان عقلها فين صراحه وهي بتعمل اعلان زي ده، مش قادر افهم. يعني هاتوا حد كده من الناس اللي شعرها حلو ويأثر فيها، ما تكونش لا بتعمل بروتين ولا بتضرب اكسجين ولا كل الكلام ده عشان تبيعوا المنتج. انما انتوا بتكتبوا شهاده وفاة الشركه بتاعتكم دي والمنتج بتاعكم. انا ما اعرفش والله انتوا عقلكم فين. يعني الشركات اتهبلت ولا ايه الصراحه؟ والله العظيم ده انتوا لو كنتوا جبتوا حمدي كنت بعتوا اكتر ما هتبيعوا بوفاء. على الاقل حمدي لما لبس الحجاب اقتنعنا صراحة ربنا، شكله في الحجاب كان منور جدا. بالك انت بقى لو عمل باروكة وجبت له باروكة حلوة كده، طبعا غير باروكة وفاء طبعا مركبة باروكة من تحت، يعني قال الاكستنشن من تحت عشان يكمل، بس الكراتان بقى اللي فوق باين جدا صراحة. البروتين مش مقصر، يعني انا مش عارف دي محتاجة ايه. دي محتاجة زيت باكم علشان يفرد الشعر اللي على دماغها ده. فكنتوا جبتوا حمدي لبستوه باروكه، وكده كده الراجل ما عندوش مشكله، ما هو قبل كده لبس الحجاب حط احمر. فلو لبستوه باروكه قلت له تعالى اعمل لك اعلان يا حمدي شامبو وخد لك قرشين، كان اقول لكم تمام انا وفوفه واحد. ايه ده يا حمدي؟ قلعت مراتك الحجاب عشان الريتش؟ انت مش فاهم حاجه. بنت وفاء باين تيزي. الموضوع ده ترند ضرب في حتت مع الناس. انتوا اللي جبتوا لنا نفسكم. طب انتوا كان عليكم بايه؟ ما انتوا كنتوا زي الفل وناس محترمين وبادبكم وبهيبتكم. انتوا لازم تخلوا ناس تطلع تعمل فيكم اللي بتعملوا ده. انت متخيل؟ انا بقى مش هطول في قصه حمدي ووفاء علشان احنا خلاص مش طالعين نتكلم فيها كتير. في موضوع معانا تاني في الفيديو وهو علياء كاميرون. علياء اتجوزت. علياء اللي طلعت قبل كده وخاضت في عرض سوزي الأردنية وقالت دي بتاعت شباب وبتخرج مع شباب، طلعت متجوزة عرفي. وده يعلمنا شيء، ان احنا يا علياء ما نفضلش نخوض في اعراض الناس حتى ولو بيعملوا غلط، الله اعلم بالمخفي ايه، عشان احنا الستر ما يتشالش من على دماغنا. لا وعلياء موضوعها اتعرف بفضيحة. بجيب حمام، بجيب بط، بجيب انا اللي بصرف كل يوم 100 جنيه. علياء محتاج على فكرة المحكمة كانت هتحبسه بقى في 2000 ونص، دخلوا 2000 ونص فلوس. حاضر اجيبه واكوش واديله. حصل حتى الشهر. الفلوس ديت انا بجيبها من الاعلانات. طب الاعلان بعمله 500 و1000 جنيه. يعني انت متجوزاه عرفي عليه علشان تقعدي تصرفي عليه وتجيبي من اليمين تديله ومن الشمال تديله والمحكمه كانت هتحبسه وانت اديتيله فلوس علشان طب ليه؟ بأنهي شكل يعني؟ ليه ماسك عليكي زله مثلا عشان انت تتجوزي عرفي وتعيشي معاه بالمنظر ده؟ دي مشكله. لو مستخصمه معاها وبعد كده هي تقول لك تاني يبقى ان هي معتبراك ابوها وامها وكل حاجه. انا مخليها ينام في اوضه لوحده. هو الكلمه اللي هو قالها اللي عنده معاه زي امها دي هي ايه؟ ما افتحش بنت هو دي حاجه دي معاها. بتاع الشقه. ايش شافت الاسانسير؟ شافت الاسانسير. تشوف لي شقه ثانيه غير اللي انا قاعده فيها.
ما تكون بعيد عن محمود. لا انت مش عايزاه يطلع لي، هكلمهم هناك مش هيدخلهم عماره، مفيش موضوع. تمام هات بقى لا احنا لو رجعنا ورا سنة كده، فبكلم الشاب بتقول له ايه ده، انا بنيمه في اوضه لوحده. يعني انت بتبرري للشاب اللي قدامك انك بتنيميه في اوضه لوحدك على اساس انك متجوزاه منظر. هي طبعا طلعت وقالت ان انا متجوزاه يا جماعه علشان خاطر مفيش شقه في الدنيا بتأجر لبنت، فانا اضطريت اتجوزه عرفي. متخيلين بقى الدماغ رايحه فين؟ يعني انا واحده تعمل في نفسها ايه، تتجوز عرفي واحد علشان ايه، تأجر شقه. يا سلام، احنا صدقناك يا علياء. جاي مأجر لي الشقه على سن انا عارفه لوحدي، وفي بنات كتير مأجره لوحدها. عايزاني امنعه ينزل من يطلع لي وانت مصاريفك هجيبها لك برضه، مش هنساها لله. هي مره قلت مصاريفه مش هنساها يا تامر، مصاريفه مش هنساها. عاوز تعمل سجله هديلك كل اسبوع يا سيدي 2000 جنيه. حلو ولا وحش؟ 2000 جنيه كل اسبوع يا علياء هتديها له؟ اللي انت بتصابي كام يا علياء؟ يعني 2000 في الاسبوع، يعني 8000 في الشهر. يعني انت تخيلي انك كل اسبوع تدي له 2000 جنيه، يعني ب 8000 جنيه في الشهر. طب وانت بقى بتصرفي كام لما انت هتدي له هو بس 8000 جنيه في الشهر؟ 2000 جنيه كل اسبوع، كل 10 ايام هديله 2000 هم جنيه. كده جوزي قدام الناس كلها، جوزي معروف ان هو جوزي. لا جوزي عرفي، ده مش جواز، ده مش جواز. اوعى لا جوزي عرفي ده مش جواز، جوزك عرفي ده مش جواز، دي فضيحه، دي مصيبه. بصي ماما شو اللي عايزه كده؟ انا مش عايزه اتجوزه من الاخر يا تامر، انا عايزه اقعد لوحدي. الدنيا مش خاطر برضه. انا مقعده معايا علشان امه تقيله عليه، كل يوم بيطلب منها مصاريف. قلت لا لله، الحمد لله. انا هتحب تتحبس ولا لا؟ يا حنينه يا علياء، يعني انت مقعده عندك في قلب البيت وقافله على نفسكوا باب واحد انت وهو مع بعض، ها؟ خدت بالك يا علياء؟ علشان خاطر امه بيضايقها ومتضايقه منه بيقعد يتقل عليها في المصاريف. يا قلبك الكبير يا علياء، ده ايه الحنيه اللي انت فيها دي؟ مشكلة بقى ان اللي صورها الفيديو ده صورها في الخفا، وهي ما تعرفش ان هي كانت بتتصور. اللي قاعد بيصور من غير ما تعرف اي حاجة. طبعا اللي بيصور عايز يعمل ترند، معاه سبق بقى العلياء. علياء اتجوزت عرفي، هيسيبها فشردها وشرد اللي جابوها كمان. عليا قمر في النبي. تمام لما واحد بيجي انا كل اللي سمعته في الفيديو ده انا واحده مطلقه، هو اللي بيصور من بعيد، بس غالبا يعني دارت مشكله بينها وبين الواد اللي صورها وعرفت، فنزلت كانت بتتخانق معاه، فبتقول للي قدامها انا كده كده واحده مطلقه عادي ومش فارق معايا. ايه المشكله يعني؟ ايه البجاحه اللي انت فيها دي يا علياء؟ انا كنت طالعه بس الفيديو للشو الاعلامي وكده والترند. والله العظيم، والله العظيم يا جماعه، هو مدير اعمالي مش اكتر، اقسم بالله. ليه مدير اعمالك؟ ليه رئيسة مكتبة العلوم؟ مدير اعمال بتعملي ايه انت عشان يبقى مدير اعمالك؟ ايه مدير اعمالي دي ان شاء الله؟ انت مين انت؟ ولا انت بتعملي ايه؟ ولا لازمتك ايه في الحياة؟ واحدة كانت بتتسول بمناديل في الشارع طلعت قالت كاميرون، خدت شوية شو، خلاص انتهى الموضوع. لكن يبقى ادارة اعمالك في ايه بالظبط؟ بتصنعي ايه؟ يا جماعه والله العظيم انتوا بتخوضوا في عرض ليه؟ والله ما حصل. انا لو هتجوز يوم ما هتجوز رسمي، لكن انا بعمل كده ترند عادي، فيها ايه؟ طبعا بقى اي كلام يطلع يتقال، ما احنا اتفضحنا بقى والناس كلها شافت الموضوع والدنيا خربت والسوشيال ميديا اتقلبت. فانا اطلع بقى اقول للناس مسلسل كده يا جماعه ومتفقين مع بعض. بس خلاص يا علياء، الموضوع اتفضح واتكشف وانت اتعريتي على الاخر في القصه دي. والله ما حصل، والله العظيم ما حصل يا جماعه. الكلام اللي انتوا بتقولوه ده ما حصلش. جماعه بقول لكم ايه، قفلوا على الموضوع. انا مش هقعد احلف لكم ما حصلش وما حصلش. انا واثقه، بنت واثقه من نفسي. اهم حاجه ان انا بنت واثقه من نفسي، بس كده. تتكلموا زي ما تتكلموا بقى عادي، ما يهمنيش. انا ناجحه رغم انف الحاقدين، انا الناس حباني رغم انف الحاقدين، عادي. هيهمك في ايه يا علياء؟ معلش بصوا يا جماعه، اصل انا بس عشان افهمكم حاجه، اللي متربي في الشارع عينه بكحه وقويه وقد كده ولا يفرق معاه اي حاجه في الدنيا. والله لو طلعت معلش ما كانتش متجوزاه حتى عرفي وطلعت ممسوكه معاه في الشقه ولا هيفرق معاها. في النهايه واحده زي علياء دي بمنظرها ده مش هيفرق معاها غير حاجه واحده بس، هيفرق معاها الترند. انا بطلع ترند بعمل فلوس ولا لا؟ ما بعملش يبقى انا كده بضيع وقت، بعمل يبقى هو ده الكلام المظبوط. تحت بقى اي مسمى، متجوزه عرفي، ممسوكه معاه، ايا كان ايه الوضع وايه الموضوع،
علياء بنت شارع، عارفين يعني ايه بنت شارع؟ ولقيت واحده بتقول لي ما عندهاش دم، بتقول لي انت كل اطفحي التورتايه. قلت لها شكرا يا محترمه انا مش هرد عليك، مع ان لساني طويل بس في يوم زي ده قلت ما عكننش نفسي. ما انا لسه معكننه نفسي مع حته عيل ما يسواش بره. صورنا بالموبايل، رحت قال له يلا يا ابن كذا ويا ابن كذا ويا ابن كذا، ومسكني مسكني ضربني، وقلت له يلا يا ابن كذا بسبب الضرب، ضربني وشتمته. الله، انت مش لسه من شويه بتقولي كنت بعمل ترند والموضوع كله شو اعلامي؟ يعني دلوقتي الواد مسكك ضربك وانت ضربتيه وقلت له يا ابن كذا عشان كان بيصورك من غير ما تاخد بالك؟ ما انت لسه من شويه قايله قلت ان هو كان ترند وشو اعلامي يا جماعه. يا لهو يا علياء، رتبي كلامك يا علياء، بلاش يبقى الكذب كده يعني واقع منك. لا، السوشيال ميديا بقت لما ناس، وهم الناس دي اللي متحكمين فيها بطريقة عجيبة. من ناحية حمدي ووفاء القرف والابتذال والإسفاف والدياسة، ومن ناحية تانية الجهلة والعالم المخها تعبان، هم اللي برضه قاعدين على السوشيال ميديا، واللي تطلع مش عارف يتسرب لها فيديوهات إباحية، واللي واحدة تانية تطلع تتجوز عرفي. دي سوشيال ميديا دي ولا بلاعة ولا مقلب زبالة؟ والله العظيم احنا عايشين في مستنقع، بقينا عايشين في مستنقع كبير جدا، مش عارفين نروح منه فين ولا نيجي منه فين. يا ولاد وبس وصلنا لاخر الفيديو. لو وصلتوا معايا لحد هنا خليني اقول لكم ان انا بحبكم جدا. لو لسه ما حطيتش لايك حط لايك، ولو ما اشتركش في القناه اشترك في القناه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. كان معاكم وسام، سلام.